يما. ها ابويا. الاستكان انكسر. افصلك ابويا، افصلك باستكان انا. شوف ام عيون البقع، اقلاص استكان. خوش ابويا خوش، هو استكان. الزرادي من جابي. امسحيها بالحيط ابويا، خلي ولي هالاستكان هسه. ما اصفى. ما نريد شاي ابويا، هم عفنا الشاي. عم زول. الاستكان هذا هم حطي له غادي. يا عم الله على إيه، لا ينكسر. نيبلك درزن خي على من البواكي والدموع. اقول لك هذا سباهي على الميواز انت تتيوزينه. شنو هاي السالفة؟ حلوة هاي منك؟ يمه. ها؟ يقول وانت نايم تجيك التهايم. يمك هاي شلون؟ بحكي تصيح عليك الصايحه. انا يوس خالي. ايه انت هذا حكي. ها شوف شنو؟ اقول لك عم ابو حورية سمع ذانك من عندي. من عندك؟ لا بس من سباهي. لا لا لا، البخت سمعت مني. واقول لك.